السلام عليكم، شلونكم شباب؟ شو اخباركم؟ وياكم عبد الله، واليوم عندنا لعبة اليوم عندنا ماينكرافت. طبعا اليوم عندنا حلقة جديدة وراح نسوي نبني حظيرة الحيوانات. اوكي شباب، جهزت المواد لها يعني طبعا انا ما راح ازاو يسمونه يعني اجيب الاكل مال الخروف اللي يعني الاكل اللي يحبه، يعني اخليه يلحق ماشي لا. فاني سويت البيض مالته. هو صح ما يصير، بس اني سويته. فما ادري هسه خلينا نشوف لكم اياه بالصناديق. اعتقد ماكو، يمكن ما عندي اني. خل ادور لكم. لا مال خشب ما علينا، هذا مال رمل ما علينا، هذا الاغراض ما احتاجها هم ماكو بي. فعندي كم صندوق من هاي الاشياء الثمينة. هنا هاي ماكو طبعا، ما حطن شاش بعض يا شباب. بعض القروي وابا شباب عاصي شوفوا والله يضحك. طبعا يا شباب هذا صندوق ما راح. شلون هسه شلون يا اخي؟ وخر يا اخي يا شباب، ابو احمد هواي عاندني. وخر صغير يخليني اركبه. اركب اي تعال من هنا. وخر والله يا شباب، ابو احمد ما يشبه كأنه مخبى. اوكي ما راح انا ما عندي شيء لحد الشغلات اللي ما احتاجها. طبعا يا شباب ان شاء الله بالحلقه الجايه اسوي لكم البيكون، لان عندي رحت للنذر اخذت لي كم بلوكه من هذني حتى اسوي لي الوحش. وان شاء الله ما اطلب للنذر والقى لي الوذر سكيلتون حتى اقتلهم يعطوني الراس. ان شاء الله يعطوني الراس حتى نسوي وحش الوذر بوس، وناخذ من عند النجمه ونصنع البيكون، لان ما يصير البيكون الا بالنجمه. فاوكي ما علينا. هسه يمكن البيض ماكو يا شباب. اعتقد حاطه بمكان بعيد. انا اي صح يا شباب، انا حاطه بمكان بعيد. فان شاء الله اروح ادوركم عليه ونرجع لكم. اوكي شباب، بعد ما دورت بمكان البعيد الطريق البعيد شطولاته وبهالليل هم رحت نسيت انام، فلقيته طبعا عندي ستاك كامل من البيض مال الخروف. اوكي شباب، نسيت اقول لكم رمضان كريم عليكم وخير ان شاء الله، وان شاء الله يمر شهر الخير عليكم. يعني ما بي شي يعني مشاكل او شي. فما علينا يا شباب، ننام وبعدين نقعد. اوكي شباب، نسيت اقول لكم خل اشوف لكم التعديل على بوابة النذر اللي سويته. طبعا بذيك الحلقة من سويته كانت صغيرة ولا بيها شي ولا هاي، بس طريق الكابل ستون ذاك سكيلتون خل انكتله مات. وهذا شو اسمه زومبي هم مات. فاشوف لكم التعديل على بوابة النذر، بس خل اضم لكم يا اول مرة. نطلع من هنا نجي من هنا. اركض. اوكي شباب، وصلنا يا شباب. ترى سويت تعديل عليها كبير وكبرتها همينة، وسويتها من الكابل ستون والنار ان انا حطيتها. طبعا للنار هسه تقولون ليش ما يطفى؟ تجيبون من البلوكات مال بوابة النذر. طبعا منتشرة بالعالم مال النذر وكل مكان، وين ما تريده موجود. وسويت كابل ستون هنا واوراق مال الاشجار. هسه تقولون الاوراق مال الاشجار شلون يطلعون؟ ما يطلعون بالايد، يطلعون بالكماشة. هنا باشون يا شباب سدوس لكم عليه. شوفوا يا شباب شو طلع عنا. ما علينا، خلينا ناخذه ونحطه. ويا شباب خلينا نشوف لكم شي لاخ. لقيت اني سبونر يم بيت القرويين، لقيته كان مخربط. وطبعا هو مو مال زومبي ولا سكيلتون، ف يسمونه سبونر مال وحش يعني غريب، هم يشبه السكيلتون. والسهمة مالته تبطئ ماتي او تثقل. فيم القروين لقيته كان مخربط ومفلش همينه، فعدلته بشكل همينه عدلته يعني صار حتى استفاد منه اكثر. فسأشوف لكم الشيء الغريب، الشيء الخرافي اللي لقيته بالصندوق. طبعا الصندوق قبط من الاشياء المفيدة والاشياء يعني نحتاج الها. فاوكي لازم شوفون لحد الان يا شباب دي يتعاركون. شوفوا اوكي شوفوا يا شباب البو، شوفوا جنبو بس شنو يعني مو زين بيها يا شباب؟ مكسرات يعني شنو 5 سهمات ويخلص. فاوكي شباب ياتهم امي خل شلون يا شباب شلون يطلع لي العظام من انا والسهام، ومن انا ما اقدر اضربهم. شوفوا يا شباب طبعا هسه يتعاركون.
وعندي ستاكين عظام وستاك من الاسهم وستاك من الاسهم اللخ السحريه، ونرجع اذا الاسهم همينه. فاوكي شباب شفت لكم اياه ما علينا. وها يا شباب نسيت اقول لكم حطيت مي هنا، وطبعا السبونر طيارته سويته طاير. خلنا نضرب هذا لما قبس هو كنا نحط دار الانرجي. شو راح اموت اختل. اوكي شباب طبعا حطيت السبونر طيرته، يعني شلون اقول لكم سويته طاير. فما علينا يا شباب. وحطيت ماي جوا حتى من يرسبنون الوحوش، او يمكن يا شباب ان انا ايرون. اي يا شباب حتى من يرسبنون الوحوش يعني يجون يم الاوراق مال الاشجار. فما علينا نكسر الايرون. اوكي شباب ظلمة طبعا حتى شمعة هم ما عندي، فاعتقد ما حتى الضوء معلي لكم يا شباب، فما اشوف شيء. ما علينا يا شباب خلينا نطلع. طبعا يا شباب مثل ما تشوفون ملابس ولا درع لحد الان. كنت لابس دروع ايرون بس انفجر عليه كريبر، وكان انفجر عليه كريبر وضاع عن الدروع، فما لقيت ولا درع. ان شاء الله عندي دروع جولد في صندوق مال الاغراض الثمينه. واعتقد مسوي هم مال ايرون، لو اسوي له مال ايرون لو البس الجولد. ما راح البس الجولد، راح اسوي الايرون. عندي انا ايرون ما شاء الله هوايه. فنروح. اوكي يا شباب راح نصنع همين قلت لكم خول يوم راح نسوي الحظيره مال الحيوانات، راح اسوي حظيره مال خرفان. فخلنا نقتل هذا القارق حتى لا يزعجنا ويباع علينا. اوكي خلنا ناخذ الفنس، طبعا عندي ستاك كامل يكفيني كلش. ونرجع كليتنا ذني، ناخذ 2 حتى لهذا شو اسمه للايرون. اطبخ الايرون لان وحده راح تتضاعف والثانيه راح تبقى. فاوكي اعتقد حاط الدروع هنا اني يمكن لا انا هاي دروع الجولد ما علينا، راح اخذهن ذني كليتين. الخوذة الايرونياتها، فراح اخذ القد راح اخذ 20 ايرونه كافي. اوكي نسوي بالكرافتنج تيبل. ادي تشست بليز بوت بعد البنطلون ياتي. اوكي خلنا نلبسهن. اوكي لبستهن حتى نحمي روحنا. فنروح هسه نسوي شو اسمه الحظيره. طبعا راح ادور لي مكان بخير حتى يعني يصافي مكان عدل حتى اسوي. اعتقد راح اسوي وين يا شباب راح اسوي هنا يمكن بس اوكي يا شباب خل اكسر اول مره شويه. طبعا يا شباب هاي صديقي فهد سواه حرفتي ما ادري صليب ما سواليه وما سألت عليه ليش سواليه، فما ادري فائدته شنيه. اعتقد راح استكشف لكم اياه واشوف لكم الفائده. خلنا ناخذ هذا حتى اصفي المكان يعني راح اسوي. اوكي قد 19 مو كلش 22 كافي. 22 كافي. اوكي نروح نصفي المكان. طبعا راح اسده هذا شو اسمه الكهف، تذكرون خوب الحلقة دخلناه واستكشفناه ما لقيت بيه شي، فما نسى بعد هم مكان لخ. فالريدستون هم ما اخذته. يا شباب الاكس ما طلع عندي اكس دايموند. خل اروح اسوي الريدستون واطلع. طبعا يا شباب الشموع راح اباقيها ما راح اخذها ما راح استفاد لان عندي هواية. هذا الريدستون طلع. اوكي هذا كله اوكي زين ما نسيته يا شباب، كان نسيته وللأبد. روح نطلع من الكيف بسرعة. اوكي خلينا نكمل هذا هنايا. وعدلنا بلوكتين نكبنا يعني لو ماخذنا 24 كان صار فول يعني كملنا. اوكي ما علينا. هسه نقول يا الله ونبني نبدي بالحظيرة ان شاء الله ما نغلط.
1 2 3 4 5. لا هاي اول غلطة، بدينا اول غلطة بالصوف. راح اسوي عشوائي بدون ما احسب حتى كيف اغلط ما اغلط ما ادري. اوكي. فائدة الخرفان يا شباب، طبعا ان شاء الله بالحلقة اللخ راح الون الخرفان. طبعا ما راح اسوي بس ابيض واسود، راح الونهم حتى استفاد من عندهم الصوف الملون، ويعني استفاد من عندهم باللحم، ويعني بالصوافة مالتهم لحد هنا. فما علينا نكمل هذا. نجي من هنا من هنا. اوكي. يمكن يا شباب سويتها كبيرة، وان شاء الله يا شباب نسيت اقول لكم اسوي الحظيرة اللخ مال ابقار، حتى هم نستفاد الجلد من عندهم واللحوم هم يعني على الواهس. فما علينا نكمل. وان شاء الله يا شباب بالحلقة اللخ ان شاء الله اسوي نافورة جديدة للعالم ماتي، ويعني شلون للطبيعة، شلون حتى اسوي مكتبة بيها بنصها، يعني شلون اسوي مكتبة سرية للتطوير ولا هذا. فما علينا نكمل هذا بقالنا. نجيب من هنا 1 2 3 4. نجيب واحدة منا واحدة منا واحدة منا واحدة منا. بقالنا يا شباب هذا اللي يشبه الفنس اللي ينسد واللي ينفتح على شكل بوابة حتى نقدر ندخل ونطلع. فما علينا نروح نسوي. طبعا يا شباب افكر اروض واحد من الكلاب، اعرف هو يريدون عظمايه بس قبابتهم عليه. اطفر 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 اطفر. لك لا اطفر. هاي اوكي. ما علينا يا شباب نروح نسوي الفنس الاخر. نجيب الخشب. طبعا عندي فنس يا شباب، خلينا نجيب على الفنس نجرب والخشب. وهذا شنو ونجيب الستيك، اهم شي الستيك حتى نعرف يا هو. اوكي يا هو هذا يا شباب اريد هذا 1 2. اي فما علينا نرجع الاغراض كلها كل حتى اي يا شباب صرف الستيك يعني اريد ستيك. فما علينا نجيب هذا اسمه اوك فينس. اسم غريب طبعا. راح اسويه يا شباب بابين. طبعا يا شباب ابو احمد نسيت اقول لكم عليه، ان شاء الله اسوي له غرفه له، لان ما يصير ببيتي احطش عنده بيتي. فان شاء الله اكبر، لازم اكبر بيتي. شنو بيت صغير وحتى مو طابقين، ان شاء الله اكبره واسويه احسن واحد يعني انور، واسوي غرفه بنصه بداخلها، غرفه مو بداخل البيت يعني بالاثاث، يم الاثاث مال البيت والطباخين وما شنو. لا راح احوط البيت شلونها مال خرفانه هسه، بس احاطه بلها مال كابل ستون، احوطه حتى شنو اسوي لي هنا يعني مزرعه بنص البيت وش اسمه، واسوي لي الغرفه مالته. طبعا فهد خبير ريدستوني، فراح اقول له يسوي لي غرفه الى لابو احمد حتى ينفتح الباب اله وينسد. فما علينا شباب حطينا عدد كبير من الخرفان. فاوكي خلينا نطلع هسه. وين الباب؟ اي طبعا هم ما يقدرون يطلعون اعتقد. اي ما يقدرون. شوف صدق هم زين. اوكي شباب اكتملت الحظيرة مال الخرفان. اوكي شلونكم؟ يا شباب والله شكلهم يضحك، عينهم حوالين. اطفر بابا ما طاني شي فقر طبعا. اوكي شباب هاي نهاية الحلقة. فلا تنسى اللايك والاشتراك بالفيديو. طبعا يا شباب نسيت اقول لكم بالحلقة الثالثة اللي هي مال بوابة النذر فلقيت لايكين فاشكر اللي طاني لايكين. فلا تنسى اللايك والاشتراك بالقناة، يعني شان تشجيع، شجعوني اكثر حتى انزل فيديوهات. فاذا اللايكات والاشتراك قليل فما راح انزل فيديوهات اكثر. فلا تنسى اللايك والاشتراك بالقناة، ومع السلامة.